السلام الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتو معايا واحد الجولة اللي هنا في ميريكان. غنبقى نحط لكم فيديوهات القصيرة على شكل فيديو طويل هنايا في هذه القناة ديالي. كتشوف معايا واحد الجولة اللي واعرة هنا في ميريكان. باش تبارطاجي الفيديو وخلي اشتراك في القناة باش تتبعوا معايا جميع الجولات اللي كندير في ميريكان. كتشوف معايا هنايا هاد الشارع في نيويورك. كتشوف معايا الصراحة عجبتني ميريكان، كاين فين تدور هنايا، كاين فين تخرج. واحد الجولة اللي واعرة هنا في ميريكان. ونبقى نحط فيديوهات جداد هنايا في هاد القناة باش تخلي الرأي ديالكم في التعليق في هاد الفيديو. كتشوف معايا هنايا البلاصة اللي دايرة بحال شكل المرجان في ميريكان، البلاصة اللي واعرة حتى هي. نبقى نحط لكم فيديوهات طويلة على شكل ستوريات هنايا ديال ميريكان. كتشوف معايا شي حاجة اللي جديدة هنا في ميريكان، وتزيدو تعرفوا مزيان هنايا على الشوارع ميريكان والمدن ديالها. وان شاء الله نمشيو حتى لكندا، علاش لا. كتشوف معايا البلايص اللي واعرين هنايا. الصراحة هي صعيب باش تجي لميريكان.